السلام عليكم ورحمة الله، اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا بخير وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم. مرحبا بكم في قناة غزال شانيل. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد البريوات بالحوت كيجيو لذاذ بزاف بواحد الحشوه اللي اقتصاديه اللي ذاقهم عندكم غادي يحلف انهم كاملين حوت، ولكن كيف قلت لكم راه واحد الحشوه اللي اقتصاديه بزاف ولذيذه. غادي نوجدوهم بواحد التتبيله اللي كتزيدهم للذا، وكيف كتشوفوا راه كيجيو مقرمشين واخا نهائيا ما قليناهمش، فبقاو معايا حتى الاخير، فرجه ممتعه. وفي المقادير غادي نحتاجوا لواحد ربعه ديال الكروفيت، غادي نحتاجوا كذلك ربعه ديال صدر الدجاج اللي كيكون هكذا مقطع قطع صغيره. بالنسبه لهاد الصدر ديال الدجاج فراه كيبان انه هكذا هبره ديال الحوت. هانتوما غادي تشوفوا معايا الطريقه كيفاش غادي نقادوه. هنا كيف كتشوفوا معايا غادي ناخذ مقيله كنعمل فيها واحد شويه ديال زيت الزيتون، كنضيف هكذا واحد المعلقه كبيره ديال الزبده وكنخليها هكذا تذوب. هنا غادي نضيف الكروفيت ديالنا، غادي نبدا به هو الاول. غادي نضيف هنا واحد المعلقه صغيره ديال التوابل ديال البسطيله ديال الحوت. هنا حاولوا انكم تعمروا المعلقه ديالكم. بالنسبه لهاد التوابل هادو فتقدروا تلقاوها عند العطار، فقط قولوا ليه توابل ديال البسطيله ديال الحوت وغادي يعطيها لكم. صافي غادي نزيد واحد شويه ديال الملحه، غادي نضيف كذلك الثوم بودره، هنا تقريبا واحد المعلقه صغيره كيف قلت لكم. وهنا غادي نزيد واحد شويه ديال الابزار اللي هو الفلفل الاسود. صافي غادي نحاول اني نشحر مزيان هاد الكروفيت ديالنا. هنا كان عندي الكروفيت مجمد، داكشي علاش طلق ليا الماء، فهنا غادي نحاول انني نزيد العافيه اولا نجهد عليه العافيه، وغادي نشحرو بهذا الشكل هذا باش ما كيطلقش لينا الماء. صافي هنا بعد ما كيتشحر لنا غادي نحيدو، غادي ندوز هكذا باش نشحر الدجاج ديالنا. في نفس المقيله كنعمل واحد شويه ديال الزبده، غادي نضيف هكذا الدجاج ديالنا اولا القطع ديال الدجاج، وغادي نضيف التوابل ديال البسطيله ديال الحوت. كيف قلت لكم كنضيف هكذا واحد جهد معلقه صغيره تكون هكذا عامره. غادي نضيف واحد شويه ديال الابزار اللي هو الفلفل الاسود، غادي نزيد شويه ديال الثوم بودره، وهنا غادي نضيف واحد شويه ديال صوص الصوجا. كيف كتلاحظوا معايا هنا راه ما ضفتش الملحه، حيت ديجا صوص الصوجا كيف كتعرفوا راها مالحه. صافي غادي نحاول اني نشحر مزيان هاد الدجاج ديالنا في هاد المقيله هادي. هنا ما غسلتهاش كيف قلت لكم، طيب مباشره بعد ما حيدت هكذا الكرافيت دزت مباشره هكذا كنطيب فيها الدجاج ديالنا باش كيتشرب لينا هذيك العطريه اللي طابت فيها هكذا الكرافيت وكتعطيه البنه ديال الكرافيت. صافي هنا مباشره بعد ما كيطيب غادي نحيدو، غادي ندوزو مباشره باش نشحرو الشامبينيون. هنا كيف كتشوفوا معايا عندي واحد العلبه صغيره ديال الشامبينيون هكذا اللي كيجي معلب، وعندي واحد شويه ديال الشامبينيون نوار اللي رطبته في شويه ديال الماء. صافي غادي ناخذ المقيله ديالنا، غادي نرمي فيها بطبيعه الحال شويه ديال الزبده بنفس الطريقه الاولى. غادي نضيف الفطر ديالنا، وهنا غادي نضيف نفس العطريه اللي عملناها في الاول. غادي نضيف هكذا العطريه ديال البسطيله ديال الحوت معلقه صغيره كيف قلت لكم. غادي نزيد شويه ديال الابزار اللي هو الفلفل الاسود، وهنا غادي نضيف واحد شويه ديال الثوم بودره. صافي غادي نحاول اني نشحرهم مزيان مع بعضياتهم، وغادي ندوزو هكذا باش نرطبوا الشعريه الصينيه. هنا خديت واحد الكميه ديال الماء اللي غليت فيه هكذا القشور ديال الكرافيت باش كيطلقوا لينا هذيك النسمه ديالهم. صافي وغادي نعمل فيهم الشعريه الصينيه. بطبيعه الحال هذا المره كيكون غليان. صافي غادي نعمل فيه الشعريه الصينيه ديالنا وغادي نخليها حتى كترطب معانا. مباشره بعد ما كترطب حاولت اني نصفيها من الماء وقطعتها هكذا بالمقص. ودابا غادي نضيف عليها باقي العناصر. هنا غادي نضيف هذاك الدجاج اللي شحرنا، غادي نزيد كذلك الكرافيت، غنضيف كذلك حتى الشامبينيون، وهنا غادي نضيف واحد المعلقه كبيره ديال الهريسه. هي اللي كنتو كتبغيو الحار تقدروا انكم تعملوا معلقه كبيره، ولا ما كنتوش كتبغيو تقدروا تعملوا الكميه اللي نتوما باغيينها. صافي هنا غادي نزيد واحد المعلقه كبيره ديال الحامض مصير، انا هنا عندي مقطع هكا كيف كتشوفوا معايا. بالنسبه لهذا الحامض والهريسه فراه كناخذوهم من عند لاباج زيتونه، صراحه كتعمل داكشي غزال غزال مصايب على اليد. وحتى الهريسه ديالهم راه عييت كندوق في الهريسه وما عمرني خديتها بهذيك لا كاليتي. فريمون كتبقى في الثلاجه وما كتنشفش نهائيا، ولذيذه فريمون شي حاجه اللي لذيذه. انا راه ديجا شاركتها معكم في الانستغرام، بالنسبه للناس اللي متابعيني في الانستغرام فراهم عارفين انني ديما كنتقدم من عندها. صافي انا هنا كيف كتشوفوا معايا غادي نضيف شويه ديال لاصوص الصوجا، وغادي نعاود نشحر هاد العناصر هادو. هنا الحشوه ديالنا واجده كيف كتشوفوا معايا، غادي نطفي عليها وغادي نضيف واحد شويه ديال الفرomاج غابري. هنا كيبقى اختياري، تقدروا انكم ما تضيفوش. هانتوما غادي نعاود نخلط هاد العناصر هادو حتى كيذوب لينا هذاك الفرomاج، وغادي نخلي الحشوه ديالنا تبرد واحد شويه، عاد غادي ندوزو باش نعمروها. بالنسبه لهاد الحشوه هذه فتقدروا تخدموا بها حتى في البسطيله ديال الحوت، صراحه كتجي لذيذه وكتبقى هكذا اقتصاديه، وكتجي فريمون كانها كامله حوت. راه نهائيا ما غاديش يحسوا بالفرق انها هكا فيها القطع ديال الدجاج، غادي يحسوا بهم كانهم هكا كياكلوا الهبره ديال الحوت. فريمون كتجي لذيذه
وكيف قلت لكم اقتصاديه. كيف كتشوفوا معايا قطعت الورقه ديالنا بشكل طولي بهذا الشكل هذا. غادي نحاول اني نعمل واحد شويه ديال الحشوه. هنا الحشوه ديالكم ما كتخدموا بها حتى كتبرد لكم هكذا باش ما كتقطعش لكم الورقه. صافي كيف كنقول لكم ديما الجهه اللي كتكون هكذا ملسه كتكون من التحت، والجهه اللي كتكون حرشه كتكون من الفوق. صافي كيف كتشوفوا معايا كنقد الحشوه ديالنا بهذا الشكل هذا، وكنبدا نلف البريوات ديالنا. ها نتوما بهذه الطريقه هذه. بالنسبه ليا هنا فانا ما غاديش نقليهم، غادي ناخذ هذا الجانب هذا اللي كيبقى لينا، غادي نحاول اني نقطعو بالمقص وغادي نقادو بهذا الشكل هذا. فإلا كنتو غادي تقليوهم تقدروا انكم تلصقوهم بشويه ديال الخليط ديال الدقيق مع الماء. كيف قلت لكم انا هنا ما غاديش نقليوهم نهائيا، فما غاديش نحتاج انني نلصقهم. صافي غادي نحطها جانبا وغادي نستمر على نفس الشكل. ها نتوما كنقاد الورقه ديالنا بهذا الشكل هذا. ديما الجهه اللي كتكون ملسه كتكون من التحت، والجهه اللي كتكون حرشه كتكون من الفوق. صافي غادي نعمل الحشوه ديالنا في هذا الطرف هذا، وغادي نبدا نلف البريوات ديالنا. ها نتوما طريقه سهله. بالنسبه لهذا الزائد ديال الورقه فغادي نحاول اني ندخلو لداخل. ها نتوما بهذا الشكل هذا، وغادي نستمر على نفس الشكل حتى كنسالي كاع الكميه اللي عندي. صافي هنا بعد ما كنعمر البروات ديالنا غادي ندوزو مباشره نصفوهم هكذا في الصينيه ديال الفرن. هنا راه ما دهنتهاش نهائيا حيت الورقه ديالنا راه شويه مزيته، فالا كانت الورقه ديالكم ناشفه تقدروا انكم دهنوا الصينيه ديالكم. هنا كيف كتشوفوا معايا خديت واحد شويه ديال الزيت خلطها هكذا مع التحميره اولا البابريكا، وغادي نحاول هكذا ندهن بها البريوات ديالنا. ها نتوما بهذا الشكل هذا. كيف كتشوفوا راه ما كنكثروش، كنعملوا غير واحد شويه وكندهنوهم واحد الدهنه اللي خفيفه بزاف. في هاد الاثناء سخنت الفران ديالنا على 170 درجه، غادي ندخل ليه البريوات ديالنا وغادي نخليهم حتى كيطيبوا لينا وكيتقرمشوا معنا اولا هكا كيذهب اللون ديالهم، وغادي نقدمهم بالصحه والراحه. فكيجي هذا هو الشكل النهائي ديال البريوات ديالنا. كيف كتشوفوا معايا كيجيو هكذا مذهبين وكيشهيو صراحه، كيجيو ولداد بزاف ومقرمشين. كيف كتشوفوا انا غادي نحل لكم وحده باش تشوفوا معايا القرمشه ديالها. ها نتوما صراحه كيجيو ولداد بزاف، وكانكم كتاكلوا هكذا بريوات ديال الحوت. يعني ما كتعرفوش نهائيا انه كاين فيهم الدجاج، نهائيا ما كتحسوش بالمذاق ديالو، كانهم كاملين حوت وهما مخدومين فقط بالربعه ديال الكامبا. فصراحه كيجيو لذاذ بزاف. ضروري انكم تجربوا هذه الوصفه هذه وتعتمدوها. كيف قلت لكم تقدروا تعتمدوها حتى في البسطيلات ديالكم وحتى في لي سيغار، نتوما والاختيار ديالكم اولا شنو كيعجبكم تصايبوا. فكانت هذه الوصفه ديال اليوم اولا الاقتراح ديال اليوم، كنتمنى انه ينال اعجابكم. ولا عجبتكم الوصفه ما تخلوش لي باللايك ديالكم، وما تنساوش انكم تنضموا للقناه اذا كنتم مازال ما مشتركين. ضغطوا على زر الاشتراك الاحمر وفعلوا زر الجرس باش توصلوا بكل جديد. كنشكركم بزاف على المتابعه. السلام عليكم.